السلام عليكم. دونك بالنسبه للوجيك كومبيناتوار لا بارتي الجبر دو بول. دونك لو بلوز امبورطون هو تعرف لي زوبيراتور دو باز. دونك انفرسور، دونك نكتبو ابارت 0 تعطيني واحد، واحد تعطيني 0. الاي لا فونكسيون اي دونك سامبل امريكا اوروبيا تعطيني واحد الا كانت ا اي بي عندهم واحد، والاو تعطيوني واحد الا كان ا او بي عندهم واحد. نكتبو ا زائد بي. دونك لو بلوز امبورطون هو لوجيغرام. دونك لوجيغرام دونك سيعطيني سي، يعطينا الانفرسور يعطيني سي بار، وعطينا او بي البورت اي تيعطيني ا فو بي، و تدير الجمع بيناتهم تولي ا بي بلس سي بار، تخرج لي اون فونكسيون لوجيك. دونك 3 زونطري تيعطيوني 2 لا بويسونس 3 ايتا دونك ولا كا. دونك تيعطيوني 8 الحالات، 2 أس 3 هي 8. دونك هنا نعمرو طابل فيريتي ابارتيغ دو لوجيغرام، ونقدو نعمروه ديريكتومون اترافيغ لا فونكسيون لوجيك. الوغ ابارتيغ دو لوجيغرام دونك كلهم عندهم زيرو، دونك تعطيني لا فونكسيون لا سورتي تعطيني واحد. الوغ ثلاثة لي زيرو تعطيني في لا سورتي واحد. الوغ لا عطينا سي عطيناها واحد، دونك تخرج ليا في لا سورتي زيرو. دونك تنكتب في لا سورتي في لا طابل فيريتي زيرو. دونك زيرو زيرو واحد تعطيني زيرو. تخوازيام كا بي عندها واحد، الوغ عطينا بي واحد، دونك انفرسور غيعطيني في لا سورتي ديالو واحد. الوغ في لا سورتي تعطيني واحد، الوغ تنكتب واحد في لا سورتي. دونك تخوازيام كا دونك جوج واحد بي و سي، دونك تعطيني في لا سورتي زيرو. الوغ غنكتب زيرو في لا سورتي. ابخي ندوزو لتخوازيام كا ا واحد بي زيرو سي زيرو، دونك نعطيهم زيرو زيرو و ا غنعطيها واحد. دونك لا سورتي عطاتني واحد، الوغ غنكتب في لا سورتي واحد. دونك بيان سور هادشي كامل تنعمرو اترافيغ هاد لي زوبيراتور دو باز، يعني خصك تكون حافظ لي طابل فيريتي ديال شاك اوبيراتور ونكملو. دونك واحد تخوازيام كا واحد زيرو واحد، دونك تعطيني زيرو، دونك تنكتب في لا سورتي زيرو. ابخي لو سانكيام ولا لو سيتيام كا، دونك واحد واحد زيرو تعطيني لا سورتي واحد، دونك تنكتب في لا سورتي واحد. اي لا ديغنيير كلهم ليطا واحد تعطيني في لا سورتي واحد، دونك تنكتب واحد. دونك هادي دونك تنعمرو طابل فيريتي ديريكتومون اترافيغ اللوجيغرام. بيان سور تكون حافظ كاع لي لا طابل فيريتي ديال شاك اوبيراتور ومنها غتخرج. الوغ في البراتيك تنعبرو لا طونسيون. دونك هنا طونسيون خارجه 5 فولت، دونك تنقول انها واحد، وملي تكون خارجه 0 فولت تنقول انها عطاني زيرو. دونك هنا في لا سورتي ولا في لونطري حتى هي تنقد نعبرها بملتيمتر وتعطيني واحد او زيرو براتيكمون. الا كدير ليد اون ديود ليد في لا سورتي تتشعل تعطيني واحد، كانت طافيه تعطيني زيرو. دونك هذا تنديروها في البراتيك. دونك لو بلوز امبورطون في اللوجيك كومبيناتوار هو تعرف شناهي لوجيغرام، شناهي فونكسيون لوجيك، شنو هو طابل فيريتي. دونك قد يعطيوك اللوجيغرام تلقى لا فونكسيون تلقى طابل فيريتي، قد يعطيوك فونكسيون تلقى منهم اللوجيغرام ولا طابل فيريتي، وقد يعطيوك لا طابل فيريتي وتلقى منه فونكسيون لوجيغرام، وقد يعطيوك ان كاي تشارج وتجبد منه طابل فيريتي وتجبد منه الفونكسيون لوجيك واللوجيغرام. دونك لا فونكسيون لوجيك تكون طويله بعض المرات، دونك خصك تسامبليفيها اما اترافيغ لي تيوريم دو بول او بيان اترافيغ طابل كارنو. واللوجيغرام تا هو تيكون طويل تا هو بزاف ولا فيه بزاف لي سيركوي انتيغري. باش نسامبليفي تنحول للسيركوي نو اي ولا نو او باش نقص ليا العدد ديال لي سيركوي انتيغري ونكون سامبليفيت لو مونتاج. دونك لو بلوز امبورطون هو تحفظ هاد لي زوبيراتور بيان سور بلا فونكسيون ديالهم بطابل فيريتي ديالهم، زائد كاين واحد ناند او نور ولا نو اي و نو او، دونك هما العكس ديال الاي والاو. هذا النو اكسكلوزيف و نو او اكسكلوزيف.